تفوحي. نعم. قررت اصير طبيبه. طبيبة شنو؟ طبيبه بيطريه. بيطرية؟ اي، راح اعالج الحمام بالسما. شلون تعالجينه بالسما؟ يعني تصعدي له بالدرج لو شنو؟ لا ولك، من ينزل على السطح، من ينزل بالقاع، مريض خطيه واشوفه يعاني وما عنده كل، لو يعوج برقبته هيش مثل خوش الخبر. فكرة، يعني تنتظرين الطير يتمرض لو يتكسر وينزل على الارض وانت تاخذينه تعالجيه. اي، هاي الفكرة مالتي يا تفاحي. بس شلون راح تتعلمين؟ راح اتعلم بالكليه، غير انجح بالمدرسة واروح للكليه زينة مال بيطره واصير دكتورة بيطريه واعالج الحيوانات. حلو حلو. اي، بس تفاح، لازم اول شيء اتدرب عليك. شلون تدربين عليه؟ يعني تصير انت الحمامة مالتي. اتدرب عليها، انطيها ابره، اوكلها، اعالج رقبتها المكسوره. شنو رايك؟ موافق موافق. يلا مشينا للعياده، اكو عيادة قريبه. يلا. نروح يلا. للعيادة، يلا. يلا، هاي العيادة تفاح، شنو رايك بيها؟ والله يعني حلوة، لا بس شنو هاي الابرة كبيرة، انا ما اقدر، اخاف. لا لا، صغيرة هاي الابره، راح انطيها لك بدون ما تحس بيها. لا لا، كبيرة، ما اقدر اتحمل هيك ابرة نهائيا. اذا تريدين انطيني فد اشياء اكلها مثلا واختبريها علي. يا تفاح، ورطتني ورطتني، قلت لي دربي علي بعدين، هسه ما تقبل تضرب. اي، بس مو ابرة مو ابرة. شلون والله تفاح، شو انطيك هسه؟ قلاص مي. لا. ها. راح انطيك اكل ازق لك يا زق. زق؟ اي. لا لا. أخليه. ما اقدر، اخاف من الاكل الزقاني. هسه انت مجربه تخاف منه؟ إي. تعرف شنو أخاف. هو؟ اي، اخاف، ما شنو أقدر، هو ما الاكل أقدر. الزق؟ لا، هذا يفتح حلقة لازم هيجي وتحطين اكل بحلقي بايدك، لا انا اخاف ما أوه، اقدر. يا تفاح. لازم نشوف لنا غير شيء، مثلا قلاص بيبسي تعطيني لا. اشربه. ها؟ راح اقص جناحاتك. ما عندي جناحات. راح اقص هاي الشعرايه فوق راسك. ما عندي. يلا يلا، خليني اجيب لك قلاص بيبسي على اساس انت حمامه. وعليه ثلج. اي، مجرش. اي. بس لحظه، الحمام ما يشرب بيبسي. انا اشرب، انا حمام. يلا يلا، راح اجيب لك بيبسي واجي، وهذا البيبسي الله. الاحلى تفاح بالعالم. ويلي، شلون طيب البيبسي هذا. إي، يلا اشرب اشرب اشربه كله كله، بسرعة بسرعة مثل الحمام. تفاح تفاح تفاح، ولك اسم الله تفاح، ما اريد اصير دكتورة، بس عيش بس عيش تفاح، ولك تفاح قوم، تفاح قوم، بس عيش، والله ما اريد منك شيء تفاح.